وسهلا صديقاتي. مرحبا بكم معايا من جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. سكينة لامك سكينة، حصلتك، اش كديري هنا؟ بسم الله وتوكلنا على الله. حنا امستردام، اهلا وسهلا، مرحبا بك. مرحبا بكم صديقاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بك، مرحبا حبيبتي، مرحبا سعيدة، اهلا وسهلا. نقصوا شوية التلفازه ولدي. درس اليوم ان شاء الله اللي غادي يكونوا فيه تطبيقات ديال الشيمات جداد. انا كنقش ولكن ما حافظاش الشيمات. ان شاء الله حبيبتي مع الوقت، مع الوقت امينه. الله، مرحبا بك حبيبتي يا حنة سعيدة، مرحبا بك صديقتي. نتمنى نكون عند حسن الظن يا صديقاتي، نتمنى تلقاو داكشي اللي كيعجبكم من خلال هذا ال live، وكذلك من خلال الصفحة فاش كنحط الرشيمات اولا الفيديوهات. منين شريتي هاد اليد؟ هاد اليد صديقتي شوفي تاخذوها من عندي من الصفحة، من الصفحة تخطوا على حنة باي سناء غتلقاو اليد والرجيلات ويد اخرى فيهم الصور المطلوبة مكتوبة على الفيديو، الصور المطلوبة تيليشارجيو الصور وخرجوهم في المكتبة format A4 plastifié. صافي، format A4 plastifié. نبداو على بركة الله. لاله اسينه اهلا وسهلا، اهلا اهلا. مزيان مزيان حبيبتي. مزيانه سعيدة. لاله اسينات غادي نبدا بهذيك اللي وريتكم قبيلة باش وعدتك بانني نبدا بها. مثلا عندي سطر هكا، عندي سطر هكا، بسم الله بلاتي، عندي سطر بحال هكا. انا الغرض ديالي انني نعمر لكم هنا، ما يهمش شنو غادي يكون الفوق، غير بغيت نوريكم هاد البلاصة. الله يحفظك يا حبيبتي. مثلا بغيتو تخدموها على هاد الشكل، مثلا غادي ديري علامات فيه هنا كلها كبيرة، غادي تجيك شي شوية صعبة، ولكن انا غندير لكم علامات فيه من هاد البلاصة، من هاد البلاصة هنا. هاو عفوا حقا كانت بالزيكزاك، نخدموها بالزيكزاك ونعاودو نرجعو من هنا. واخا تجي طويلة هادفي، ولكن باينة بانها غادي تكون كلها طويلة لانه هاد البلاصة عالية. وعليكم السلام زينب، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ صافي نمشيو مع عاوتاني هكا، ويمشيو حتى هاد الخطوط نفس الشيء بحالها، تابعين داك السطر الاول، ونجيو حتى هنا نفس الشيء باش نمشيو عاوتاني بحال نعتبروا انه ما كايناش هاد الفراغ، ما كاينش هاد الفراغ، نجروا الاخرى من هاد البلاصة هنا. شفتوا تمشي هاك، والاخرى عاوتاني هنا وهنا. صافي، والاخرى هكا، وحنا غاديين حتى كنتهيو. وعاوتاني داك السطر هو اللي درناه قبيلة، هذا اللي درناه دابا هنا هو اللي غادي يدير لينا السطور الاخرين. زينب اهلا وسهلا، ممكن الحليب ابيض ولا حنة؟ هذا كريم حبيبتي، كريم. كريم مرطب كفكرة للتعلم. صافي، ونعاودو عاوتاني من هنا. هكذا شفتوا باش هادو كلهم يجيونا على هذا الشكل، كلهم ما يجيش شي داخل في شي. صافي، هذا نعتبروا بانه ما كاينش هاد الاتساع، يعني هاد الخاويه ها هي ندوزوها ونجيو لهاد البلاصة ونخدموا عاوتاني الزيكزاك هكا. صافي، ها هو هاد السطر بحال مشى هكا، مشى معاهم كاملين. مرحبا باي وحده انضمت، مرحبا بكم. نتمنى تعاونوني غير بالتكبيس وال partage اخواتاتي باش يطلع ال live يكتشفوه اخوات جدد. عفوا هذه صغرتها. صافي هكا ها هو ال traçage دابا صحيح. شفتي نينا؟ الله يحفظك حبيبتي، شكرا شكرا. امين حبيبتي اسينات ياك. المهم تحاولوا انكم كلها تمشي على شكل هكا. ورودك حبيبتي نينا. خواتاتي اي وحده دعمت المحتوى دخلوا عندها، الله يعطيكم السر. صافي نمشيو على بركة الله. كيكونوا النقيطات في الوسط، انا دابا ما درتهمش لانني بغيت نوريكم ال traçage كيفاش يكون، غير باش تعرفوا ال traçage. الله يحفظك نينا. شكرا ام ريهام، شكرا اخواتاتي، الله يحفظكم. نمشيو على بركة الله. الاول رشيمه، عطيني عطيني عدي له. الله يبارك فيك ام ريهام، الله يحفظك. شكرا نينا، الله يحفظك، شكرا جزيلا. دخلوا اخواتاتي عند نينا، واي وحده دعمت المحتوى دخلوا عندها. ورودك يا صديقتي، ورودك يا الفنه. هنا غادي نديرو اخواتاتي هذا الشكل، غادي نصايبوا واحد الشكل ان شاء الله غادي يعجبكم. غادي نبداوه من هاد البلاصة، من هاد البلاصة ونمشيو هنا، نمشيو لهاد البلاصة بحال نشدو هاد البليصه كاملة. الله يحفظك نينا، الله يكبر بيك، شكرا. نشدو هاد البلاصة كاملة، نديرو فيها قوس، ونديرو قوس اخر مقابل معاه في هاد البلاصة. هكذا، ونجيب واحد اخر حتى هو مقابل معاه. الله يحفظك يا حبيبتي حنة سعيدة، شكرا جزيلا. هكذا الاخر حتى هو مقابل معاه بنفس الطريقة. شكرا جزيلا نينا، الله يرحم الوالدين، شكرا. صافي نديرو عاوتاني واحدة اخرى هنا، نسدو لداخل دابا. هكذا. الله يكبر بكم اخواتاتي. نجيو لداخل هنا، لداخل، ونبداو نعمرو بالسنينات هكذا. الله يرحم الوالدين اختي نينا، الاخوات كاملين اللي كيكبسوا ويبارطاجيو، شكرا جزيلا. نقص والد. سنينات هنا لداخل. ونعمرو هنا بالحلزون. الفتاة المغربية أهلا وسهلا. هذا كريمة صديقتي، كريم ماشي حناء. هنا حلزون، حلزون آخر نديرو فوق منه السنينات. شكرا زينب، شكرا، الله يحفظكم اخواتاتي. هكذا. وعليكم السلام ام يانيس، اهلا وسهلا. عاوتاني حلزون اخر هنا، نحاول ما نكبرهمش فيه السنينات. هذه ان شاء الله غادي تعجبكم، زوينة، ال design ديالها زوين. بحال هكا سنينات. ام يانيس بخير. نتعاونوا خواتاتي على التكبيس، الله يحفظكم. نجيو عاوتاني هنا حلزون اخر. الا لاحظتوا ماني نحاول ما نكبرهمش. سنينات، عاوتاني حلزون اخر هنا وسنيناتو. دائما هاد الرشيمات اللي كيكونوا بحال هكا نحاولوا نديرو حتى لداخل بحال. ام يانيس نبغيوكم غير لاباس حبيبتي. حنا امستردام، الله يحفظك. صافي في هاد البلاصة هنا نديرو نصف دائرة، اولا ممكن ما نديروهاش، ماشي بالضرورة هادي. هكذا صافي ضفت هذوك النقيطات لداخل باش نعمر. الله يحفظكم اخواتاتي، شكرا جزيلا، شكرا شكرا تكبيساتكم وال partage. في هاد البليصه هنا غادي ندير شطيطيبه بهاد الطريقة هكا، ونجي لداخل هنا ايضا شطيطيبه، عاوتاني شطيطيبه اخرى في هاد المكان. شفتوا كنبدا نعمر الفراغات بالشطيطيبه باش يعطينا هذا المنظر الجميل. ها حنا نمشيو لداخل. زينب الله يحفظك يا حبيبتي، شكرا جزيلا. نغلط بعدا هذا السطر عاد نمشي نخدم الاخر. بغيتو كاع يجيكم سطر صحيح ما يجيش فيه هكا بحال هكا هاد العويجاج، نديرو سطر اخر ونلونوه. صافي دابا غادي نجيو للجهة الاخرى، ولكن غندورها باش ما نخسرش هذه لانني غنقيسها مع التصوير. غندورها بحال هكا، نعمر عاوتاني السنينات في هذا المكان. ردوا معايا البال، هاد الرشيمه جميلة جدا، ان شاء الله ملي غادي تكمل عاد غادي تبان لكم مزيان. السنينات حنا دابا كنعمرو في القلب ديال هاد الوريق على هاد اللعيبة. صافي هنا حلزون في الوسط. فوق منه بحال هاد الطريقة هكا. شفتوها كيفاش كنجروها وكنتفوها. هذيك اللي حيت نحاول نتعلم ولكن راسي في الحجرة. لا ام يعقوب حبيبتي، لا بالعكس، جيبي الابره ديالك وحاولي وحاولي وعاودي وعاودي يا صديقتي، حتى واحد ما تزاد معلم وما تقوليش ليا راسك بحال الحجرة نهائيا. غادي تعلمي غادي تعلمي، انا متيقنه صديقتي ام يعقوب. الا ما تعلمتيش، الا ما جبتيش، شوفي جيبي غير الابره، جيبي غير الابره حبيبتي، وجيبي ال matériel وبداي تطبقي معايا. والا ما تعلمتيش في ظرف السيمانة ما بانش لك الفرق، ياك تعلمي وتطبقي. الا ما بانش لك الفرق خرجي من عندي، ما تبقايش تطلي عليا. جي قولي لي راكي كتكذبي وخرجي من عندي. صافي غير سيمانه، جيبي الابره وجيبي هاد الورقة وجيبي الكريم وتبعي معايا وطبقي، وجي سيمانه ورجعي عندي. صافي. يلا ديريها تحدي. حلزون سنينات. عاوتاني حلزون اخر هنا. سنينات، وهنا غادي ندير غير نصف حلزون ندير له سنينات هكا، حيت ما عنديش اتساع. المشكل الوحيد عندي يدي. معليش ام خوله، معليش حبيبتي، مع الوقت غادي تلاقي يدك. تبعوا معايا هاد الرشيمه ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله غادي تعجبكم، انا متيقنه غادي تعجبكم. واحد الدبان يا لطيف يا لطيف. شوفوا هنا حيت ما عنديش اتساع كنعتبر بحال غير النصف وندير لها بحال هكا باش ما يبقاش عندي. ميس اهلا وسهلا، اهلا كيف الحال؟ هكذا نمشيو غاديين معاها، نديرو نصف دائرة. ملي نساليو من نصف دائرة بعدا واحد النقيطات حطيتهم في هاد البلايص نديرهم حتى في هادي هنا، عمرت بهم هاد الفراغ وصافي. شفتوا؟ باش ما تبقاش تبان لينا الخوا. الحمد لله يا ميس، الله يحفظك. نتعاونوا خواتاتي على التكبيس وال partage باش ما يطيحش ال live. يلا شطيطيبات. لا لا كنملؤوا بهم هذا الفراغ. وهنا ايضا شفتوا دابا غادي نغلط. الله يحفظكم، شكرا شكرا لاي وحده كتساهم. باش كما قلت لكم دابا هاد السطر الا بغيتوه مثلا يجيكم هذاك التلوين ديالو زوين، ديروا سطر اخر بحال هكا عادوا لونوه. شفتوا نديروا سطر اخر ونعمروه من الداخل. هكذا شفتوا من الاحسن رسموا سطر عاد وخدموا عليه اخواتاتي، عاد ولونوه من الداخل. صافي دابا غادي نمشيو نديرو فوق منها هكذا، نديرو فوق منها وحدين اخرين، نحاولوا اننا نطراسيو رقيق باش تجينا مزيانه بلاتي، باش نجيبهم ما يكون بلاتي. غنعاود خصها تجي من هذا المكان. نحاول نجيبهم قد قد. شفتوا يعني غادي نطراسي دابا، غادي نحطها كاين في هذيك الطاسه المستطيله الثلاجة هكذا. عفوا نزيد شي شوية الفوق. شفتوا نعاودو عاوتاني واحد اخر. ثلاجه نعاودو عاوتاني واحد اخر من هنا. نفس الشيء غادي نخدموه لداخل، نفس الشيء نعمروه لداخل. سنينات واحد. السلام عليكم. جوج السلام عليكم. اهلا وسهلا نورا، لاباس عليك؟ بخير. غادي تعجبكم ان شاء الله هاد الرشيمه ملي تسالي، تقريبا معمره اليد كاملة، ولكن كاينين بعض الفراغات. عاوتاني حلزون اخر هنا في الوسط فوق منه بحال هاد الطريقة هكا، وحلزون صغيور فوق منه سنينات. وحنا غاديين كنعمرو بنفس الطريقة، عاد نديرو الاطراف. امين امين حبيبتي، الله يحفظكم، امين. نصف دائرة هنا بعدا غنديروا النقيطات كما قلت لكم في هذا الفراغ باش ما يبقاش لينا هذا الفراغ، وندور نصف دائرة في هذا المكان. شطيطيبه نملؤوا بها هذا الفراغ. نقصها والد اش هذا الشيء. شطيطيبه اخرى هنا، وكذلك هنا شطيطيبه. في هذا المكان. نواره اهلا وسهلا، اهلا يا نواره، بخير؟ الله يحفظك يا حبيبتي. هاني عاود سطر اخر، علاش؟ باش نلونو بحال هكا باش يعطيني هذا المنيضر هكا. هكا حسن ديروا هاد السطر باش يعطيكم التلوين مزيان. نعاودوا الجهة الاخرى غادي ندورها حتى هي. الحمد لله صحاباتي، بالنسبة لهذه عامرة فنه، غير طبقوها خواتاتي غادي تعجبكم. ملي تسالي غادي تشوفوا بانها غادي تعطي منظر. شدها بالموس، شوف كيحيد داكشي الزوين اللي فيها وكيخليها قشرة. كنخليها بغيتها قشرة. شوف واخا دابا، شوف دابا شكون اللي جمع هادشي اللي فيها دابا. نتعاونوا خواتاتي على التكبيس باش ما يطيحش ال live. حلزون هنا ونعاودوا عليه بهذه الطريقة بحال هكا. ايضا حلزون صغيور، سنينات، وحلزون اخر وسنينات. ام يانيس الله يحفظك. تعاونوا صحاباتي، نتعاونوا، ال live كيطيح، راكم عرفتوا الاشكال اللي كاين. ضروري الا ما كانش التكبيس وال partage ما غاديش يطلع لي انه كاين عندي تحذير او لا انذار. شطيطيبه صغيرة ديال 3، وهنا شطيطيبه اخرى. صافي حبيبي، صافي صافي. شنو دار لك؟ اجي اجي قول لي حبيبي، اجي. نعم يا صديقتي ميس، يعني كاين كريمة الله يحفظك الله يرحم الوالدين. هذاك الشيء علاش حيدت الصوت، سديت الصوت حتى هضر معايا ولدي. سير سير جلس ما تهضرش معايا حبيبي دابا. صافي. بالنسبة لل live علاش كيديروا ليه ال signal، كاينين بعض النقاشات اللي ما كيبغيونيش انني نعلم الاخوات، فهمتوا؟ كيجيو يديروا ليه هجوم. داك النهار كان عندي هجوم وداروا لي signal بزاف وجاتني مخالفة، جاتني اول مخالفة. هاني درت عاوتاني سطر اخر ونعمرو نلونو بحال هكا. هكذا شفتوا، درتو كريمة، درت compte احتياطي وان شاء الله يكون غير خير، ان شاء الله يكون غير خير، يبقى هذا ان شاء الله ثابت. شوفوا هنا غادي نجي لهاد الوسط، هنا غادي نحط نقطة كبيرة ونجرها، نقطة كبيرة ونجرها، غادي ندير شطيطيبه في هاد المكان. شفتوا شطيطيبه في هاد المكان. هكذا، وكنحط واحد النقيطه كبيرة في هاد البلاصة، ندير نقيطات صغار وغادي نعاود عليها باش نبدا نخدم في هاد البلاصة هكذا. نقول لك ديريها زينب، الله يبارك فيك، لا يبارك فيهم اللي بيعملوا هيك. نعم يا حبيبتي يا ميس، ان شاء الله اكيد ربي كبير، ربي كبير حبيبتي يا ميس، الله يحفظك. امين امينه كريمة، الله يحفظكم ويجازيكم بالخير، شكرا. تبارك الله عليك زينب، قلت لك كنت غادي نقول لك ديريها. تبارك الله عليك. غنخدم فوق منها هنا الحلزونات بحال هكا. نقدر ندير سنينات ولا نصف دائرة باش نبدلو. غادي ندير هنا سنينات، بغيتو تبدلو ديروا نصف دائرة. باباك اللي كيدق، حلو عليه. ولا ممكن اننا نديرو حتى كريمة، الله يحفظك حبيبتي كوثر، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ ممكن اننا نديرو هاد البلاصة بلا ما نديرو كاع هذا سميتهم، نعاودو واحد السطر غليظ في هاد البلاصة ونخدمو عليه، فهمتوا كيفاش؟ بلا ما نديرو زعما هادو. فوق منها عاوتاني نصف دائرة. كريمة اختي بخير، مزيانه. هذاك الشيء اللي كاينه ام يانيس، الحمد لله. كوثر الله يحفظك، نبغيوكم غير لاباس اختي، الله يحفظك. هذاك الشيء اللي كاينه واحدة اخرى معاكسة هنا، راه غنوريكم الرشيمه الاصلية، هذه ماشي من تصميمي، هي باش تعرفوا هذه ماشي من تصميمي. غادي نوريكم الرشيمه الاصلية وقولوا لي رايكم فيها. شطيطيبه في هذا المكان، شطيطيبه اخرى هنا. هكذا. وفي هذا المكان هنا غادي نديروا العكيكزات بحال هذه الطريقة، فوق منهم شطيطيبه. صافي، وندورو لتحت هكذا. دابا غادي ندورو هنا باقي الصبيعات. زوينة هاد الرشيمه. شطيطيبه عاوتاني هنا. هاني عاودت عليها الدورة بحال هكا، وفوق منها عاوتاني حلزون وسنينات، ونبقاو غاديين حتى نساليوها بنفس الطريقة اللي لتحت. نتعاونوا صديقاتي. باش سجلتي ال live باش يبقى ديما كنسجلو، ديما كنسجلها صديقتي حبيبتي. اهلا وسهلا يا لينا، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ ال live كنسجلو كنلوحو في اليوتيوب، ال live دائما مسجل وكنلوحو في اليوتيوب. لينا بخير، مزيانه. عزيزه كتصيفط لي الجولة ولكني ما نقدرش نقبل. هكذا الفوق عاوتاني غادي نديرو عكيكيز بحال هكا اولا قرينات، فوق منهم شطيطيبه في الاخير، وهنا شطيطيبه اخرى. الموس. شاهد اهلا وسهلا، الحمد لله. كوثر الله يحفظك على ال partage، شكرا شكرا جزيلا. من الصباح انت كنشوف اللون نقي هاجر اهلا وسهلا، كيف الحال؟ غادي نزيدو دابا الصبيعات، واحد جوج ثلاثة، واللون هذا. ونزيد عاوتاني واحد اخر، والسنينات. عكيكزات وشطيطيبه، اولا نديرو قرينه هادو حلزونات وشطيطيبه بحال هاد الطريقة. قولي لمول المكتبة يخرجها لك format A4 plastifié، format A4 plastifié. كتساعدكم هاد اليد لانها كتعرفوا ال traçage وكتعرفوا كيفاش تخدموا مثلا هنا في هاد البليصات اللي فرقت انا. الله يحفظك يا كوثر، شكرا شكرا، الله يرحم لك الوالدين، شكرا على ال partage، شكرا لاي وحده كدير يديها معنا خواتاتي في ال partage لمساعده هذا البث باش تشوفوا اكبر عدد ممكن من الناس. هكذا نعاودوا نفس الشيء هنايا حتى كنكملوها، ما فيهمش شي صعوبة هاد الصبيعات. 4 الخطوط وواحد الوسط ملون، سنينات. قرينات وفوق منهم شطيطيبه بحال هاد الطريقة. واحد الدبانه غادي تهبلني. نقطة في الوسط. شفتوا نفس الشيء كيتكرر، الصبيعات كاملين بلا ما تعذبوا روسكم. شطيطيبه بهذه الطريقة. ممكن ديروا ديك النقيطه ولا بلاش. خديجة اهلا وسهلا، كيف الحال؟ الله يحفظك يا حبيبتي. عاوتاني سطر اخر هنا، عفوا. شكرا جزيلا، شكرا جزيلا اختي خديجة. هكذا ونحطو شطيطيبه في هذا المكان. شوفوا الله يحفظك يا راويه، انت بخير مزيانه؟ نتمنى تكوني بخير وعلى خير يا صديقتنا راويه. هاي خواتاتي راه بالحناء غادي تجي افضل. صافي نمشيو على بركة الله الرشيمه الموالية. الله يحفظك يا راويه، شكرا جزيلا. وانا ايضا اشتقت لك. نعم يا صديقتي، مرحبا بك معنا. لا حبيبتي خديجة، لا هذه ماشي من تصميم يا خواتاتي، لا. الله يحفظك، الله يحفظك يا حبيبتي يا راويه، الله يسهل عليك الامور، الله يحفظكم كاملين وتبارك الله عليكم. نعم كل وحده وعندها المكان ديالها في هذا ال live، سبحان الله كل وحده والبليصه ديالها في هذا ال live، تبارك الله عليكم. غادي نمشي اخواتاتي ندير اول رشيمه هنديه تقريبا مختلطة ماشي هنديه. غادي نديرو واحد العكاز في هذا المكان. هكذا الله يحفظك يا حبيبتي. كاين جوج اللي كانوا البارح هو البارح دوك اللايفات هذوك اللي حطيت في الصفحة راه هما من تصميمي. غادي نعاود عليه واحد السطر. هكذا نجيبها لهاد البلاصة. هنا غادي نخدم هادو دوائر، غندير واحد الشكل بحال هكا وندير فيه دوائر. رسموا دائما هذاك السطير باش يجيكم ساهله تمشيو تابعينا. اللي تقدر انها تراسي مباشرة تراسي بلا ما دير سطر. هكذا شفتوا حنا درنا الدوائر. وعليكم السلام احلام، اهلا وسهلا، اهلا كيف الحال؟ نفرقوا باش يبان لينا شنو غادي نديرو. هكا ونجي هنا ندير دريس المنفوخ. شفتوا دريس المنفوخ كيجي رائع. فوق منه ايضا هنا دريس اخر، حلزون اخر عفوا، والسنينات. ونفرقوا بنفس الطريقة هكذا. وندير عفوا نبدل التفريقه لانه هادو جاو كبار. غادي نجيب هادي هنا وهنا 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 هكذا. لا شفتوا ها هما جوج عاوتاني. دابا واحد الوسط ديالو بدلته، وهذا هنا فيه غير الدوائر. تابو درار اهلا وسهلا، مرحبا بكم، مرحبا. بالنسبة للخطفه هنا غادي ندير الخطفة عاد ونمشي نعمر، عاد ونمشي الفوق نقطة وكنجرو نقطة وكنسحبوها نقطة وكنسحبوها باش كتعطينا هاد الشعيرات. من الاحسن ما نعاودوش عليها باش ما تجيش ملونة. يلا خواتاتي الا ما بارطاجيناش ال live راه ما غاديش يطلع، راكم عارفين راه عندي انذار ما كيطلعنيش تيك توك دابا كاع. خديجة الله يحفظك، يحفظك يا صديقتي، مرحبا. كنعاودوا على الكادر. هكذا شفتوا كيفاش كتجي ملي كنعاودوا على الكادر. علاش مشى قلب الاشتراك؟ كيفاش مشى حبيبتي؟ كيفاش مشى؟ ياك ما حيت عندي زعما الانذار ما بقاوش يطلعوا لي حتى اللي يدير لي قلب الاشتراك، ياك وقيله هادشي اللي بغيتي تقولي لي كيطلعش عندي. ما عرفت. شوفوا خواتاتي الا كان كيطلع لكم قلب الاشتراك راه عندي مشكل. كوثر ها هو طلع ليها، تبارك الله عليك، الله يحفظك. دابا التيك توك راه كيحسبني انا مخالفة للقانون، داكشي علاش مبقاش كيبارطاجيني. راه كان عندي ال explore تبارك الله كنت نوصل عقلتو 1000، وصلنا 1100، درت 800، درت 500 وصافي. من تما صافي طار داك ال explore لانه جاني داك الانذار الاول. ونقولوا حسبي الله ونعم الوكيل وصافي. كيبغوا طالع حبيبتي صافي اصحاباتي، بغاو يفرقونا على بعضياتنا خواتاتي، ولكن ان شاء الله انا راه درت compte جديد احتياطي حتى الا طار هذا ونخدم معكم في الاحتياطي. انا ما كيهمنيش العدد ديال les abonnés اللي فيه، باكثر ما كيهمني انني نقدم داكشي اللي راني باغية ونكمل فيه. فهمتوا كيفاش؟ يعني انا ما غيهمنيش العدد ديال les abonnés، واخا كاع يطير لي هذا ال compte، الناس اللي معايا غادي يبقاو معايا ان شاء الله وغيزيدوا. وصلنا 1100 تبارك الله. عقلت سكرينيتها وخليتها 1100، كان اكبر عدد يحضر معايا تبارك الله ما شاء الله. هذيك الوقيته كان عندي ال explore، ومن وراها 860، ومن وراها 700، وبقات هكا 500، بقات ثابتة في 500 400، كانت زوينة تبارك الله. شوفوا خواتاتي غادي ندير واحدة اخرى هنا، غادي نشكل عاوتاني قبيبه وندير فوق منها دوائر. هكذا، ونعاود ثاني نفرقوا بنفس الطريقة كما قلت لكم، نفرقوا هادو باش يجيونا ساهلين. امينه حبيبتي احلام خوي قلبك، اهلا وسهلا. داكشي اللي كاين حبيبتي خديجة. دابا يعطيهم ربي فاش يتلاهاو وما يبقاوش كاع اصلا مساليين، باش حيت دابا راه ما عندهم ما يدار، راه مسالين كيجيو يقابلوني انا. ربي غيعطيهم فاش يتلاهاو ويعطيهم على قد نيتهم، ونبقاو حنا ان شاء الله في سلام. شفتوا الخطفة؟ شوفوا خواتاتي دائما كنركز لكم عليها، ما تعاودوش عليها باش ما تجيش ملونة. بحال دابا تكوني دايرة هكا هي الدريس وتبقاي تعاودي فوق منه وتعاودي وتعاودي هكا، كتبان كلها ملونة. مثلا هكا شفتوا كتبان كلها ملونة وما كيجيولكش هذوك الشعيرات. هنا ركزت لكم بزاف على هذا الدريس المنفوخ، الدريس المنفوخ. تبارك الله عليك اخوي قلبك، الله يسهل عليك حبيبتي، الله يفرحك ويزيدكم ان شاء الله ويغنيكم من فضله يا ربي، يغنيكم من فضله ان شاء الله، يسهل علينا كاملين. كوثر الرضا، الرضا وحلوه مقرضه. هنا غادي نديرو خواتاتي، يا اما نقدروا نزيدو حيده هنا وندور، ولا ندورو. انا غادي ندور بحال هكا باش ندير هذا سميتو عكاز اخر في هذا المكان. هكا ونعاودو عاوتاني نفس الشيء كما درنا قبيلة، تنبداو نعمرو العمارة في الاطراف. غادي نشوفوا شنو نديرو فيها. هكذا وندير هنا حلزون فيه سنينات، حيت هنا درنا اللي فيها الدوائر، دابا اللي فيها السنينات. صافي ونديرو الخطفة. اللي يلا دخلت اول مرة مرحبا بها صديقاتي. ممكن تعلمي نقش الحناء اختي فقط بهذا الكريم، وكذلك الابره ديال الزجاج، وتحضري هذه الورقة وتخدمي معنا صديقتي وغادي تعلمي اكيد. اي وحده يلا دخلت غير ما تخافوش وما تقولوش واحد الحاجة لا صعيبة ما نقدرش نديرها، كلشي ممكن، كلشي ممكن اصحاباتي. عاودت على الكادر بهذه الطريقة وندير نقيطات هنا ولا نصف دائرة، ماشي مشكل. في هذا المكان ندير نقيطات ولا نصف دائرة هكذا. دابا الفوق غادي ندير، الله يحفظك اختي، الله يحفظك صديقتي. الفوق يا اما نديرو السبوله المتداخله في هذا المكان، ولا مثلا نزيدو عكاز اخر نديرو فيه وريقات. بحال هكا هانتوما. هكذا صافي. هاد البليصه الوسط غادي نعمرها بالحلزونات، الحلزون العور بحال هاد الطريقة كيعطي منيضر. وهنا ممكن اننا نديرو هذاك الشكل اللي وريتكم ديال التلوين اللي كنديروا له هكا دميعه في الوسط ولونوه اللي بغيتو. هذه ايضا نبدلها عليهم اللي غتكون فيها خطوط بهذه الطريقة. نحاولوا نتعاونوا خواتاتي على التكبيس. شفتوا كل وحده درتها مختلفة على بعضياتهم باش تكتشفوا الاخوات اللي يلا دخلوا يكتشفوا الشكيلات، وكذلك نبدلوا. ها انتم مثلا نضيفوا هذه الاضافة هنا هكذا، وهاد البلاصة حتى هي كنجروا خطيطات ونديروا فيهم في الراس نقيطه. كيقولوا لك اللي عندهم العين حارة. ساهله ما صعيباش، هذه ما صعيباش اخواتاتي، سهلة جدا. العين قالوا العين. شطيطيبه هنا نديروها غليظة ونتفوا لها الاطراف كاملين. صافي شفتوا هنا ايضا شطيطيبه. وديما كما كنقول لكم تخدموها على شكل هرم بحال هاد الطريقة باش كتجي زوينة. هنا شفتوا هاد المكان ضيق درت فيه غير ديال 3 بحال هكا، وهاد البلاصة ايضا غادي ندير لها نفس الشكل. ان شاء الله ان شاء الله صحاباتي. هكذا شوفوا هاد الاضافات اللي ضفت ليها، يعني غير ممكن انكم تعمروها باش ما بغيتو. بحال دابا كاين غير العكاز، شوفوا شحال جات زوينة، كاين غير العكاز. شطيطيبه تكمل ياك هادشي بغيتي تقولي حيت كتبتي الشكيكي. نعتبروها خليجية، نعتبروها خليجية، خصوصا هاد الدريسات، الدريس المنفوخ كيكون في الخليجي، نعتبروها خليجي. نعم شطيطيبه والله الا كتزيد جمالية لاي رشيمه، الشطيطيبه كتزيد جمالية لاي رشيمه. واه معليش زينب فهمتك، نعم فهمتك حبيبتي. غير هاد البلاصة نفكر شنو غادي ندير فيها، وقيله غادي ندير هكا وندير واحدة اخرى هنا، ولا ممكن انكم ديروا بحال هكا مثلا، ديروا بلاتي هكا رجعوا. يعني الحل هو اننا نديروا لها هاد البلاصة هكا، انا غادي نفرقها هنا بحال هكا بواحد السطير، وغادي نجي لهاد المكان وندير عكاز اخر. شفتوا هكذا هنا في هاد الوسط غادي ندير غير نقيطات باش ما نكثرش، يجينا هاد البلاصة عامرة هكا. وعليكم السلام خديجة، اهلا وسهلا، الله يحفظك حبيبتي خديجة سيساء. الصبيعات نعم هاني غادية، هاني غادية معاهم ان شاء الله. حلزون ونصف دائرة، باش نعمرو هاد البلاصة وصافي. هانتوما وهنا هاد الجريره اللي درناها حتى في الاخرى نزيدوها هنا. شفتوا الجريره اللي درناها في هاد الطرف نديروها حتى هنا باش يعطي هاد المنظر. انا غير حاولت انني نجيب الصبيعات، الصبيع جاي مع اخوه موالم معاه يجي زوين. دابا غادي نعمرو حتى هاد الصبيعات هادو، مثلا ندورو بالدوره هكا ونعمروها بالدوائر. شفتوا ونفرقوهم باش نخدمو دريس منفوخ في هاد البلاصة ودريس منفوخ اخر، ونمشيو غاديين معاها بحال هكا. نتعاونوا خواتاتي على التكبيس. خديجة الله يحفظك، خديجة الجابري. شفتوا هاد الصبيع كيفاش جا؟ صافي. ايمان كاينه في اكادير حبيبتي، في اكادير. نجي لهاد البليصه ونبدا عاوتاني من هنا. ممكن تخدموهم في نفس الاتجاه، انا غير بغيت ندير هكا وصافي. نديرو عاوتاني هكا دريس المنفوخ ونعمروه بالخطفه. دائما شطيطيبه على شكل قبه، ديما غنبقى نذكركم باش تخدموها بهذه الطريقة على شكل قبه، كتجي فنه. تنقشي للناس. نعم حبيبتي، وعليكم السلام، اهلا وسهلا ناديه، مرحبا بك. شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي شوفوا لي هذا المنيضر. نعم كنقش للناس حبيبتي ايمان. هذه ايضا غادي ندير فيها في هاد البليصه، غادي نعمر عاوتاني دوائر اللي غادي نبدا بهم تريس المنفوخ. هكذا صافي، ونعاود ندير لهم الخطفة كما قلت لكم دائما، نقطة وكنجروا نقطة وكنسحبوا باش ما كتعطينا هذا الشكل ديال الشعيرات، كيعطيو منظر جميل. صافي، وشطيطيبه في الاخير. هكذا بلاتي نفرق هادو تجمعوا هكا ونكونوا. الله يحفظك يا ناديه. ممكن تعلموا في اي حاجة، ورقة خاوية، يا طبسيل، يا مقلة، اللي كان. ولكن هذه كتعاونكم، هذه باش مزيانه بال traçage ديال اليد، كتعرفوا فين تحطوا. بحال دابا ملي كنخدموا هكا عشوائيا، ملي كنخدموا ما كايناش هاد اليد، نعتبروا ما كايناش، كاينه هاد الصفوره، غنخدموا في هاد البلاصة وغنلوحوا هنا وغنلوحوا هنا، ما تعرفوش ال traçage ديال اليد. تعودوا على انكم تخدموا مثلا الصبيع وتمشيو طالعين، تخدموا من هاد الصبيع وتمشيو ونديروا الميزان. اليد مزيانه مخيرة مخيرة. نهال اهلا وسهلا، مرحبا حبيبتي، مرحبا. دوائر في هذا المكان ان شاء الله غادي نصاوب لكم هذيك اليد، وغنحاول انني نديرها باقل ثمن ان شاء الله، كما درت حتى ال groupe باقل ثمن. اليد ديال البلاستيك، ديك اليد ديال البلاستيك ديال حيت راجلي كيخدم في هذا الميدان، وشفت عنده واحد سميتو كيخدموا به، قلت ليه هذه غتقطعها لي على شكل اليد ونخدموا بها ان شاء الله. صافي ان شاء الله باذن الله غادي نوجدها لكم. شوفوا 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 التصميم راه غزال. واه اللي ما عندهمش الورقة كاع يرسموا يد بالستيلو، يرسموها في وسط شي حاجة. دابا كيخدموا الاخوات تبارك الله في الدفتر، في المقله، فاش ما كان غير خدموا خواتاتي، ما ديروش السبه باليد، وتقدروا تراسيو يديكم هكا فوق شي حاجة وتخدموا عليها. صافي تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي هاد الرشيمه كي جات. زينب نعم. نعم داكشي اللي كاين اخواتاتي. المهم هو انكم تخدموا، ما يهمش فاش. نعيمه الله يعطيك الستر، شكرا، اهلا وسهلا بيك. كي دايرة لاباس عليك؟ كي جاتكم هاد الرشيمه؟ حتى انا حبيت هادي، راه بقيت غا غادية معاها، غير غادية وكندير حتى تحصلت على هاد الشكل. Très joli. الله يحفظك عائشة، الله يحفظك يا حبيبتي. شنو داك البيض كريم؟ ام مجاهدة اهلا وسهلا. كنا نشارجي التليفون ونرجع. مرحبا كريمة. عطور ومخاوير، شكرا شكرا يا صديقتي. صافي. وبالنسبة اللي بغات تدخل ال groupe مرحبا بها، ال groupe ديال الواتساب فيه تصحيح، فيه الخدمة تبارك الله ما شاء الله، راهم غاديين بخير ما شاء الله. الصلاة على النبي. السلام عليكم. وعليكم السلام، بخير. انت عامله ايه؟ اهلا وسهلا ام رحمه، كيف الحال؟ الحمد لله. الله يحفظك. بعتي الجولة يا حبيبتي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. صلى الله عليه وسلم. مبارك عليك يا حبيبتي. غيب دمي يكبس. اللهم صل وسلم على سيدنا سلوى مرحبا بك، اهلا وسهلا. احلام واخا حبيبتي ان شاء الله نعطيك النمرة. صلى الله عليه وسلم. لا اله الا الله ولا حول ولا قوة الا بالله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. تسلم تكبيساتك يا تيتو، الله يسعد قلبك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. صلى الله عليه وسلم. مرحبا حبيبتي حنا باي عيشه، مرحبا تبارك الله عليك. Moi aussi je fais حنا en France, j'aime beaucoup tes modèles. الله يحفظك، مرحبا صديقتي تبارك الله عليك. وريده واحدة يتحل لنا ال double، ورده واحدة يتحل ال double، double ولا triple هذا؟ كوثر الله يحفظك، نعيمه تبارك الله عليكم. ال double تحل، double تحل. نعيمه، كوثر، زينب تبارك الله عليكم، الله يحفظكم. اخوات كاملين اللي دايرين يديهم معنا في هذه الجولة فاتتنا يمشيو لي عندي وينه باش نخسر الوينه بحال زعما عندي بزاف. يلا نتعاونوا صديقاتي، ماشي مشكل واخا غير وينه وحده ما عليهاش. زينب الله يحفظك حبيبتي. نتعاونوا نتعاونوا نتعاونوا، ال live بدا كيطيح. يد وحده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. ربنا يا رب يا رب يا يحيى جمعه مباركة عليك يا رب، ربنا يجعلها جمعه مباركة عليك يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله يسعد قلبك ويرضيك. شكرا حبيبتي يا زينب، شكرا شكرا، الله يحفظك، شكرا لكم كاملات. زينب يا زينب الله يحفظكم. الله يحفظكم اخواتاتي، شكرا شكرا. باقي لنا دقيقة، سمحوا لي اخرتكم هاد 5 دقائق على الدرس، سمحوا لي بزاف. اي صيفطت لي قبلتها. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. صلاة تتفك بها الكروب وتنحل بها العقد، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اهدنا فيما هديت، ولنا فيما توليت، وعافنا واصرف عنا شر ما قضيت. آمين يا رب العالمين. بارك لنا فيما أعطيت يا رب العالمين. اللهم آمين. في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر. اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك ذي القوة المتين. اللهم ادخلنا مدخلا صدق وخرجنا مخرجا صدق، وأيد لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. تسلمي يا حبيبتي. مع السلامة، مع السلامة ام رحمه. لا يا حبيبتي، تفضلي. بارك الله عليك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان الله. صلى الله عليه وسلم. شوفوا ها هي، سكرينيوها بالنسبة اللي بغات تعاودها اولا تحتفظ بها حتى تعاودها الوقت اللي احتاجيتو ليها غادي ترجعوا ليها خواتاتي. ها هي سكرينيوها باش تعاودوها وحيدوا التعاليق. واحد الحاجة حقا نسيت ما كنبقاش نذكر بها في هاد اللايفات اللي دازو نسيتها، هو التعاليق ملي كتبغيو تحيدوهم كتحيدوهم من الوسط ديال الهاتف وجروا هكا، بالنسبة اللي ما عارفاش. صافي نمشيو على بركة الله الرشيمه الموالية. الا وليت يطيح اللايف كيخرجوا نعمه ناعمة، كيخرجوا حبيبتي. راه هادشي علاش كنقول لكم. دابا لو كنت كنعرف انا هاد الناس اللي كيسينياليوني غادي نبلوكيهم، لانهم هما من ضمنهم اصلا كيدخلوا كيبقاو معمرين ال live، فاش كتكون الجولة كيهربوا كلشي كينسحب، فهمتوا كيفاش؟ ولكن كيبقاو الوفيات. انا غرضي بالوفيات، انا ما عندي ما ندير بهذيك اللي كتجي كتبقى تضرب لي ال live، غير كتبقى تشوف، كتبقى تبرقع وتشوف والله اعلم شنو. الله يحفظك يا حبيبتي يا كوثر، الله يحفظك، تصبحي على خير يا حبيبتي، انت من اهل الخير صديقتي يا كوثر، الله يجازيك بالخير، شكرا. الله يحفظك يا حبيبتي. صافي غادي ندير واحد الرشيمه دابا ان شاء الله، غادي نبدا من هاد البليصه، غادي تكون فيها، غادي يكون فيها هذا مولات ال moustache بهاد الطريقة. وغادي نديرو هنا هاد التفريقه هكا اللي غادي نديرو فيها الضريس المنفوخ. هكذا. وهاد البليصه غادي نخرجو منها عريش، يا اما نخرجوه من هاد البلاصة ولا نخرجوه من هنا. كنبقاو نخدمو عريشات اخرى باش نشكلو هاد الوريده بحال هكا، شفتوا؟ وكنعمروها خواتاتي. بالنسبة لهاد العريش غادي نزيد نطولو شي شوية واخا خرج على الاطار، في واحد الشعيرات هكا. واخا خرجت على الاطار خواتاتي راكم عارفين في كتجي بحال هذه اللي تكون في الميلان ديال اليد، الخطفة من الاسفل ونعاودو عاوتاني من الاعلى. صافي كنبداو نعاودو على الكادر بهذه الطريقة. هكذا. وهاد البلاصة الوسطانيه اللي بدينا بها كنعاودو لها بهذه الطريقة باش كتعطينا هاد الشكل ديال العمق ديالها. ياك انا ما حسيتش اخواتاتي شنو كاين. استغفر الله. ونعيمه حبيبتي زينب، واش كيوقف عندكم ال live؟ كي داير القضية عندكم؟ كي دايرة القضية خواتاتي؟ حلزون السنينات هنا. دابا مزيان ياك؟ صافي صافي. لا لا راه ما شوفوا راهم حاطين عليا، راهم حاطين عليا خواتاتي، راهم حاطين عليا. المهم نتوما الا شفتو كان كيوقف ال live علموني باش ننزل، يبان لكم كيوقف بزاف علموني باش ننزل، حيت الويفي خدام مخير، راني خدامه بالويفي ال fibre ديال 500 درهم. والله الا درتو على حساب ال live غير باش ما يبقاش يكون عندي فيه شي اشكال، وعندي فيه العلامة. هانتوما عندي شنو مكتوب هنا؟ اتصال جيد، يعني excellent، ها هما كاتبين اتصال جيد، ولكن بالنسبة لهذا ماشي هو، ماشي من سبب الويفي، بسبب ال signal. ايوا واش غادي نقول لكم، لا اله الا الله. خديجة الله يحفظك كيوقف. غير نتعاونوا خواتاتي على ال partage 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 باش ان شاء الله ما يوقع حتى شي حاجة، وحنا خدامين مع بعضياتنا بخير ان شاء الله باذن الله. نديرو دوره اخرى هنا، وهنا عاوتاني حلزون اخر وسنينات. حلزون ونصف دائرة، وهنا أيضا حلزون آخر ونصف دائرة. شوفوا معايا غادي نجي لهاد البلاصة هنا وغندير فيها جوج دميعات كبار ونجرهم من هنا. شفتوا؟ ندير جوج دميعات. وعليكم السلام ام الاء، اهلا وسهلا صديقتي، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ هكذا شوفوا، وغادي ندير هذه فيها دائرة صغيرة، وهذه فيها نقطة، مثلا واحدة اخرى فيها دائرة نخرجها هنا، وحنا غاديين. بحال هكا هاد الشكل. حطيت نقيطه في هاد الوسط. الله يحفظك يا ام الاء، شكرا شكرا حبيبتي. هنا عندي شطيطيبه. الله يحفظكم، شكرا لاي وحده ساهمت في رفع هذا ال live، الله يحفظكم، شكرا جزيلا. وعليكم السلام ورحمة الله، اهلا وسهلا ضحى، مرحبا بك، مرحبا. هنا عاوتاني غادي ندير واحدة اخرى هكذا حتى نسالي، حتى هي غادي نسيت ما وريتكمش قبيلة الرشيمه الاصلية ديال هذه، نسيت ما وريتهاش لكم اللي كنت شفتها فيها. حتى نسالي دابا غادي نوريكم هذه حتى هي منين جبتها، وعطيوني رايكم. انا راني كنقولها، راكم عرفتوا في هذا الاماراتي شوية انا باقا ما كنبدعش فيه، شوية شوية. غنبدا ندير هنا واحد الشطيطيبات بحال هكا، ماشي شطيطيبات عفوا، هاد الدميعات ونجرهم. هكذا حتى كنلقاو روسنا صايبنا هاد الشكل بحال هكا. شفتوا؟ وعليكم السلام فاطمة، الله يحفظك يا ام الاء، الله يحفظك، شكرا جزيلا. ضحى، ام زنوبه، مع زنوبه ما فيش مستحيل، مرحبا مرحبا، اهلا وسهلا. نحطوا نقيطه هنا صافي. وهاد البليصه ايضا غادي ندير فيها شطيطيبه، شطيطيبه هنا. كي جات؟ سيدوس collection، اهلا وسهلا، رحب بك الجنه، الله يحفظك حبيبتي، اهلا اهلا بكم، اهلا. غنحاول ندير وحده اخرى هنا ونوزعها حتى هي. غنحاول ندير واحد الوحيدة هنا في هاد البلاصة، مولات ال moustache هكذا. باش نوريكم شنو كي دايرة الاخي هذيك اللي نقلت منها، عفوا هنا. هكذا كنديروا واحد الجرات بحال هكا باش نصايبوا هاد البليصه. تعاونوا بالتكبيس، الله يحفظكم صديقاتي. ان شاء الله ان شاء الله التكبيسات ناقصين شي شوية، وكذلك راه الله يحفظك على الاسينات. وكذلك ملي عندي داك اول انذار انا لاحظتها ما بقاش كيطلع لي ال live كاع، كان طالع في ال explore اللهم لك الحمد وكان مزيان، كنا غاديين مزيانين، ولكن مع الاسف ما خلاوناش. شوفوا درت وحيده غير صغيرة في هاد البليصه بها بالعشيش ديالها. هاد العشيش ها هو نوريه لكم، هاد العشيش اللي درتو هنا كندير بحال هكا ونحط نقيطه. الله يحفظك يا نجمه، شكرا حبيبتي. شوفوا هكا هكا هكذا، شفتوا؟ ممكن نجروا هذه في الاخير نطلعوها ولا نخليوها هكاك غير بحال هكا، جات زوينة صافي، تقدروا تخليوها غير هكا. الله يحفظك يا نجمتي ساطعه في سمائي. الله يحفظكم، شكرا. هكا نعمر دابا هاد البلايص كما درت حتى في الجهة الاخرى، ونحاول انني ندير في اطرافها هنا باش نسمع بحال راني درت هاد البلاصة عاوتاني فيها وريده. فهمتوا كيفاش هادشي اللي درتو هنا نحاول نعاودو هنا ولكن ما يتلاصقوش. وبالنسبة لهذه اللي نقلتها منها، شوفوا معايا قولوا لي رايكم. هذه الله يحفظك يا نجمه، شكرا. هذه اللي كتشوفوا فيها دابا ها هي، ولكن غتشوفوا هنا بانها مخدومة بحرفيه. انا مازال كنتعلم الاماراتي، شفتوا هنا مخدومة بحرفيه. انا شي شوية، ها نتوما شوفوا ديالي. هاي زوينة هذه، واخا هذه جات كبيرة، هاد البلاصة هذه كبرتها بزاف سرحت ليها، ولكن هادو زوينين عجبوني، هادو زوينين. هذه لا، هذه كبرتها هنا جميلة جدا. شوفوا هنا هاد العمارة، المهم هي سكرينيوها اللي بغات تعاودها. وهنا هي ديالي، التطبيق ديالي. كنزيد فيها شي شوية من هاد البليصات وصافي. تبارك الله عليكم ومرحبا باي وحده انضمت، مرحبا بكم. اللي باغا تتعلم نقش الحناء مرحبا بها. شو وهاد البلاصة دائما كنخليوها عامرة غليظة باش يبان لينا العمق ديال الورده صافي. والخطفه عاوتاني من هنا. صافي، وكنعاودوا على الكادر بهذه الطريقة. هكذا ملي كنعاودوا الكادر كتجي فنه. الله يحفظكم اخواتاتي، شكرا شكرا جزيلا. غادي نجي هنا اخواتاتي ندير حلزون سنينات عاوتاني حلزون اخر هنا، وهنا حلزون ثالث نديرو فيه نصف دائرة. شكرا جزيلا اخواتاتي للتعاون ديالكم، وانا معاكم حتى انا، ما نتخلاوش على بعض. خليهم يطيروا، ما نتخلاوش على بعض ان شاء الله. هنا الفوق غادي نزيد وحيده، ونزيد ثالثة هنا. كنحاول نجرها نهربها باش ما تلاصقش مع اختها، فهمتوا؟ هنا عاوتاني نفس الشيء كما درنا قبيلة، واحدة نخرجوا هذا، نخرجوا منها هاد الشعيرات، وحده فيها نقيطه وحده فيها دائرة. مرحبا مرحبا باي وحده انضمت، مرحبا خواتاتي. نزلوا عاوتاني لتحت ونديروا وحده هنا ونجروها، وحده هنا ونجروها باش نخدموا هادشي اللي درناه هنا. شفتوا كنبقاو نديروا بحال غير دميعات، دميعه هكا ونتفوها من الفوق، دميعه ونتفوها باش يعطيونا هاد الشكل هكذا. ماما اهلا وسهلا، اهلا، كيف الحال؟ مرحبا مرحبا باي وحده انضمت. شطيطيبه ايضا هنا، شطيطيبه اخرى هنا. صافي، بقى لينا نزيدو وحده اخرى في هذا المكان. هنا هكا، وندورو هذه دابا من هاد الجهة. نحاول معاه، عفوا، نحاول معاه ما تجيش كبيرة. هكذا. دوحة الله يحفظك، تبارك الله عليك. صافي، وكنديروا الخطفة خواتاتي عادي كما وريتكم. هاد الرسمة ال design ديال هادي اولا الطريقة باش كنرسموها هو هذيك اللحية الاولى ولا ال moustache كنبداو به في الاول، كنبداو نديروا الخطفة ونرجعوا عاوتاني من هنا. كنعاودوا على هاد البلايص كاملين ونعاودوا حتى على هاد العمق باش كيبان مزيان بحال هكا. شفتوا؟ وكتجي زوينة. وانتي من اهل الخير زينب، الله يحفظك حبيبتي. ان شاء الله غير نساليها نحطها لكم هادي. وان شاء الله حبيبتي يا زينب ماشي مشكل. سنينات عاوتاني حلزون اخر. ونديروا هاد ال design اللي قلت لكم. هنا كنبداو نديروا نقيطه ونجرو باش نشكلوا هذيك هكذا. وعليكم السلام هند، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ هنا ايضا شفتوا، وغادي نزيد هنا واحدة اخرى. حلزون، عاوتاني حلزون اخر فيه نصف دائرة، واحد مختلف على الاخر، تقدروا ديروهم حتى بحال بحال. الفرفاره شوفوا هنا بدلت كاع، درت الفرفاره بهذه الطريقة. الفوق هنا هكذا، ونخرجوا منهم هذوك العريشات اللي درناهم حتى في هذه. دائرة نقيطه، دائرة نقيطه. شفتوا هذا الشكل جميل جدا. دائما الفراغات نديرو فيهم شطيطيبه باش نعمروها، ما يبقاش لينا الفراغ. هكذا ما شاء الله عليك، الله يحفظكم اصحاباتي. المهم انا حاولت انني غير هذا الشكل اللي درناه في الاول راني كنخرج منه هذا الوريدات اولا هاد ال design. عجبتني، حبيتها. باقي هاد البلاصة غادي نزيد فيها، عجبتني خواتاتي، جات فنه. شوفوا جات زوينة. لاباس الحمد لله. ليلى اهلا وسهلا، اهلا، كيف الحال؟ بارطاجيو اخواتاتي هاد ال live من فضلكن. بارطاجيو صديقاتي هاد ال live باش يطلع. هنا غادي ندير عاوتاني واحد الجوج بحال هكا، ننتفهم ونبدا ندير هذيك الشكل اللي درناه في البلايص الاخرى بحال هكا. هكذا، ونجي عاوتاني الصبع الاخر ولا الاسبوع الاخر نعمرو. خصني نعمر هاد الصبيعات بجوج، نحاول نطلعهم شي شوية باش يجيو هاد البلاصة عامرة، فهمتوا؟ الله يحفظك يا ام الاء، الله يحفظك. غادي نحاول نعمرهم. مثلا هنا في هاد البلاصة في البداية ديالها غادي نديرها هنا. نديرها هنا خواتاتي هكذا. هكا، وحيده من هاد الجهة. شوفوا حاولت نديرها صغيرة، وهاد البليصه هنا حيت انا عندي مجموعة فالصبيعات تقدروا تفرقوها، ديروها مخدومة مفرقه. هكذا شفتوا؟ بلاتي غنمسح هادي باش ندير فيها الدائره. كنت باغي ندير الدائرة وتشابكت هكذا الدائرة، وهنا نقيطه ونبقاو غاديين بنفس الطريقة. شفتوا؟ ندوروا هذا المكان هنا الحلزون ونصف دائرة، كذلك الحلزون هنا والسنينات. هنا نديرو نفس الشيء، هذيك الدميعه اللي كنتفوها بحال كيما درنا الفوق. ديال الزاج، نعم حبيبتي، ديال الزجاج، ديال الزجاج اليبره. انا غادي نوريها لك. اليبره ديال الزجاج ها هي صديقتي. مرحبا ضحى. الله يحفظك يا حبيبتي، مرحبا بك، مرحبا النهاني. حتى هنا نصف دائرة بحال هكا وصافي. لا نقصو التلفازه نادا، نقصو. ليبره ديال الزاج صديقتي ضوء القمر، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ ليبره ديال الزاج ملي كنجيبوها كتحيدوا ليها غير هاد الجعبه، كتجروها وتغطسوها في الماء صافي، وكترجع سلسه معاكم تخدموا بها بخير. بغيت نزيد شي حاجة هنا، غنزيد شي طيطيبه. هكذا. وعليكم السلام ورحمة الله. لا هذه ماشي حناء صديقتي. الله يحفظك يا ضوء القمر، مرحبا بك، مرحبا، اهلا وسهلا، كيف الحال؟ نتمنى تكوني بخير وعلى خير صديقتي، وتكوني غبرتي علينا الظروف، يكون خير ان شاء الله. هنا في هاد البلاصة ايضا غادي ندير نفس الشيء، غندير هكا نقيطه ونجر، نقيطه ونجر ونتفها. ونعمرها بهاد الطريقة. وئام اهلا وسهلا. شي وصفه كتكحل حنا ما عرفتش صديقتي، من غير انكم ديروا العشوب، ديروا العشوب اللي هما سميتو مثلا اتاي مطبوخ، الريحة، صافي بحال هكا اللي كنعرف انا. حتى هنا ندير عشيش بحال هذيك الطريقة، بحال هكا. صافي وحنا انتهينا. شفتوا جات فنه، هاي جات فنه صديقاتي وعامره بالنسبة للمحبات العامر. ها هي رشيمات خفاف ومليوحين، وحده مليوحه لهي وحده مليوحه لهي، عرفوا غير كيفاش الكريم. ها هو. لا ما عرفتش صديقتي، الحنة ديال الدولو راه كتبقى فايته سيمانه، والاخرى راه ممكن انها حتى هي تصبر شي شوية. الحنة كتخلطوها بالحامض ومثلا طبخوا اتاي، وكتخلطوها كذلك بشوية ديال السكر حتى هو هو شنو كيدير للحنه؟ كيخليها تولي تطلق داك الخيط، كيخليها تطلق الخيط شوية ديال سنيده. وسميتو الخلطة اللي كنديرها انا هو ديال الشيح، الشيح حتى هو كيخرج الحنة فنه. صافي وراكم عارفين الريحة. شفتوا معايا خواتاتي هذه رشيمه الثالثة. امينه لامي الله يحفظكم. هذه الرشيمه اللي كانت ثانية، ها هي هذه الرشيمه الثانية رائعة جدا، فيها ضريس المنفوخ. وهذه الاولى، هذه اول وحده صحاباتي جاتني هنا بحال قميجه ولا كول ديال القميجه ولا مع قفطان ولا هذه غير نقلتها من واحد الرشيمه شفتها فيها. بالنسبة لهادو خدمتهم دابا، هذه خدمتها غير من دماغي، بقيت غادية وكنخدم حتى خرجت في هذه. وهذه ايضا نقلت هاد الشكل، هو ال design اللي نقلته كاين في واحد البلاصة، وهادو لحتهم هنا وصافي. ايوا وليد مالك، هاد ال design نقلته هكا كامل مجموع، وحاولت نطبقه كما هو ولكن مهم شي شوية. هذه ايضا طبقتهم في الاطراف. وليت كنكتشف السميات. هدى اهلا وسهلا، الله يحفظك، تبارك الله عليكم اخواتاتي. شوفوا ناموسه فين جات تحطها، ما جات غير الرشيمه. اللي بغات تدخل ال groupe معايا في الواتساب مرحبا بها، اللي بغات ال groupe ديال الواتساب مرحبا بها. درت لي فقط 100 درهم الشهر، مرحبا. نسيت هنا بعدا شطيطيبه. امين حبيبتي، تبارك الله عليكم والله يسهل عليكم، وان شاء الله حتى الغدا ونتلاقاو. اللي بغات تشوف هاد الرشيمه كاملة غتلقاوها في اليوتيوب. صافي مرحبا بكم. رشيمه كاملة ان شاء الله غتلقاوها في اليوتيوب. تهلاو في روسكم. شكرا جزيلا اخواتاتي لحضوركم، لاهتمامكم، لدعمكم، لتكبيسكم، ال partage، لاي شيء كتقوموا به تجاه القناة. الله يحفظكم ويسهل امركم. مرحبا ضحى، مرحبا بك حبيبتي، مرحبا. ما تكونش ان شاء الله اخر مرة، ان شاء الله ديما تزوري القناة. مرحبا بك. غدا ان شاء الله نتلاقاو في نفس الموعد، يعني مع 9 ديال الليل اولا 10 غنشوف. صافي. وال live كيكون يوميا. بالنسبة لهذا ال live كنلوحو في اليوتيوب، هذا ال live كنلوحو في اليوتيوب باش تفرجوا فيه وتعاودوا ليه على خاطركم، وكذلك اللي داير ال groupe ديال الواتساب. غدا ان شاء الله خديجة، غدا ان شاء الله يكون في اليوتيوب. صافي تبارك الله عليكم والله يسهل عليكم اصحاباتي. المهم انا ال live كنخدمو اليوم، كن télécharger كنلوحو في اليوتيوب غدا. تبارك الله عليكم الفنون.